صباح النور، صباح الخير. نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير ان شاء الله. هادشي اليوم صبحات الشتيوه، كنا زعما معولين على اليوم تكون الشميشه، كنا دايرين واحد ال programme ساعة صبحات الشتيوه. البارح مشينا لكان، مع هاد الايام هادي كاين festival ديال كان. ايوا الدنيا لقيناها مطرطقه تما، الدنيا عامرة بزاف، هم اصلا سادين كلشي، ما زوينش زعما كاينه باش تساري فيها وهذا. المهم ضربنا فيها دويره وبقينا غير شوية هكذايا صافي ومشينا. صافي اليوم ان شاء الله في هذا الصباح هذا غادي نمشيو غادي تنشوف واحد الفريق زوين مشى وقف ومشى، انا زوينة صغيور. اليوم ان شاء الله بغينا نمشيو لنيس، يا ربي غير ما تكونش الشتيوه تما. المهم هنا كاينه الشتا، هنا شتيوه صبحة. المهم ان شاء الله غادي دابا غادي نفطروا ونمشيو ان شاء الله نوجد الفطور بعدا ونمشيو ان شاء الله لنيس. صراحة زوينة هاد غراس، زوينة ال centre-ville ديالها زوين، surtout ما عرفتش. المهم دابا حيت حنايا هاد الايام جينا لقينا دايرين expo de roses، زعما بحال احتفالات بالورود ولا مهرجان الورود، المهم شي حاجة بحال هكذا. المهم داكشي ديال الورود في الحقيقة كان زوين، ما عرفتش واش décoration تيكون ديما هكا ولا غير حيت كاين هاد الاكسبو. المهم centre-ville زوين، نعتي واحد الزنيقات وهذا زوين. المهم راه صورت لكم واحد اللقطات زوينة في centre-ville. جمعت كلشي، قديت كلشي. دابا غادي نمشي نوجدو حوايجنا اللي غادي نلبسو. المهم الشتا مازال ما حبساتش، مازال كاينه الشتا. المهم دابا غادي نمشيو نلبسو حويجاتنا ونمشيو نخرجو ونمشيو نضربو دويره في نيس.